روعة جسد الإنسان، كل جزء فيه قصة خارقة، وكل حركة أو إحساس فيهم أسرار مقدرش العقل يوصل ليهم كاملين. الصوت ديالك ماشي غير وسيلة للتواصل، بل هو آلة دقيقة ومعقدة كتدمج بين الرئتين، الأحبال الصوتية، الفم وحتى الشفاه باش تولد نغمة فريدة ما يقدر حتى جهاز يعاودها. الغريب أكثر هو أن صوتك كيحمل معلومات عنك أكثر من الكلام نفسه. النبرة كتدل على المزاج، التنفس كيحكي التعب أو الإثارة، وطريقة تحريك الحنجرة كتخلي المستمع يحس بالإحساس اللي انت عايش فيه. العلماء اكتشفوا أن الصوت يمكن يأثر مباشرة على المخ ديال اللي كيسمعك، يخلق شعور بالخوف، الراحة أو الفضول، بحال السحر تقريبا. وهاد الشي ماشي كل شي. داخل الحنجرة ديالك كتواجد عضلات دقيقة ما كتبانش للعين، كتقدر تتحكم في درجة الاهتزاز ديال الصوت بملايين الطرق. كل صوت كيصدر منك هو تركيبة معقدة من الفيزياء، الكيمياء وعلم التشريح. والغريب في الأمر هو أنه ما عمر كان عند شي إنسان في التاريخ بحال صوتك، وما عمره غادي يكون من هنا للقدام. كلنا حاملين آلة خارقة ما كنعرفوش قيمتها، كتخلي الجسم والصوت ديالنا أعظم ألغاز خلقها الكون. وما زال العلماء كيكتشفوا أسرار جديدة كل يوم. إذا كان كيعجبك هاد النوع ديال المحتوى، ما تنساش تدعمنا ب like ومشاركة. نتلاقاو في الفيديو جاي.